المعنى الحقيقي القماش يدير لك كامل les tenues traditionnelles، النيلي، البلوزة الوهرانيه، البلوزة العربية والقفطان. مرحبا بكم معنا في فيديو جديده، معكم كريم l'excellence. الحاجة الاولى يا جماعة اللي نبدو بها la vidéo، احنا ما نخيطوش، بمعنى نخدموا غير القماش. خيطنا لكم هاد la tenue باش تشوفوا la qualité تاع ال tissu كي دايرة، النوعية الرفيعة تاعه وال design، ونعطوكم لمحه كيفاش راح يجيك وكان تخيطيه. الحاجة الثانية، كاع la clientèle تاعي يحبوا يلبسوا وحدهم، يحبوا يلبسوا classe، بمعنى حنا ما نخدموش la quantité، نخدموا la qualité. Donc مرحبا بكم معنا في هذا la vidéo. الحاجة الاولى و l'avantage الكبير اللي راح تلقيه في هذا ال tissu، c'est que يدير لك les quatre tenues principales ولا les quatre tenues traditionnelles، بمعنى يدير لك البلوزة اللي حبيتي عربية ولا بلوزة وهرانيه، تحبي القفطان راح يخرجه لك ما شاء الله، تحبي النيلي، محبين النيلي على بالكم، على بالي بلي راكم بزاف، هذا ال tissu يخرج لك تحفة فنية. واش راح تلقي فيه؟ اولا يساعد الخياطة باش يحقق لك اي tenue. ثانيا يا مدام عندك les couleurs يهبلوا، يعني العائلة كامل تقول لك واو مين جبتي ال tissu تاعك. والحاجة la plus principale كي surtout كي انت تخيطيه وديري la personnalité تاعك، يعني ال goût تاعك، الذوق تاعك، ديري في la tenue تاعك كيما راكي حباتها. على بها نشجعكم toujours على الخياطة باش انت ديري la personnalité تاعك انت في la tenue تاعك، تبقي originale، بمعنى العديان تاعك كامل ب la personnalité اللي راح تعطيها la tenue تاعك تجيبيهم كامل ساكتين. نروح لك يا مدام لل métrage، يعطوك 3 متر 50، كاين اللي يجي فيه 3 متر وكاين اللي يجي فيه 3 متر 50، يجي double large. تحبي ديري la commande تاعك تروحي لل privé يعطوك السعر directement، والتوصيل متوفر 58 ولاية، الدفع عند الاستلام. نشكركم كامل les abonnés فيسبوك ونقول لكم اتهلاو.